حيد الله هيك كاتب والمكتوب مكتوب. ايه صناحة الصناحة، انت ما كنتي تتعنني ولا تاخذي دروس من هالحياة. نعم. حمان اللي هو حمانها بيوقع بجونا اول منا، ثاني منا ما بيوقع فيها. يعني الحمار افهم مني صار؟ الصناحة الصناحة انت احمل من الحمار بكثير. شو انت؟ ليش ما بتتحملي مزح انت؟ لا هيدا مو مزح، هيدا حقيقة لازم اعترف فيها. اي نعم انا حمارة. و60 حمانة كمان. طبعا 60 حمانة، اي يخرب بيتك من حالك، ما كنت تتعنني 100 منا، قلت لك انسانك حصانك ان صنت انسانك ومن تدخل فيما نا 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 يعني ناقة ما نا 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 يمضي. يخرب بيتك كان سنتين زبونات من احسن زبوناتي، ست غادة وست